سلام. اي اي سلام. شي خدمة. اخي سير بويلد بوكس ما عمرني خدمت به صراحة. هي نيتشي. لا بسيط. أسئلة عامة. اوكي. سلام. سو اخويا جوجل بلاي فهاد الاخر. مهم. مهم. تسمع شوية ونبدا نجاوب. فاش خدام دابا؟ خدام بالموبايل. موبايل اخويا موبايل. الصوت هو هداك. الصوت هو هداك. لا ما خدامش يكون خدام من موبايل. ليكم واحد 30% وصافي. قريت قبيله واحد السؤال ديال كيفاش كيخدموا اسميتهم الشركات كبار بحال فودو وكيشاب. السؤال بان ليا زوين، نحاول نجاوب عليه واحد شويه ونبداو. يابا كنجمع فلاش ويا اخويا بدا فليوس. المهم لي كيسيون اللي بانوا ليا مزيانين. واحد الكيسيون بوغ استراتيجيه مزيانه ديال الادز. خويا ايوب راه تهضرت معاه درت عليها في اللايف اللي فات. المهم بانوا لي واحد جوج ديال لي كيسيون اللي مزيانين نقدروا نهضروا عليهم في هذا اللايف، اللي هما كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو وكيشاب، وكيفاش ممكن تصيفط لهم الجيم ديالك، كيفاش ممكن تصيفط لهم يقبلوك. هاد الكيسيون بات لي مزيانه، و استراتيجي ديال لا اس او جديده حتى هادي بات لي مزيان نقدروا نهضروا عليها. ما عرفتش نبدا ولا
خويا واش نقدر نستعملو في بناء تطبيقات جوجل بلاي؟ اوكي غادي نهضروا دابا على الشركات الكبار بحال فودو وكيتشاب. كيفاش كيخدموا. اولا واحد الحاجه باش تكونوا عارفينها، اللي هي الجيم كتكون من جوج ديال الحوايج. كاينه الجيم بلاي وكاين الجيم ميكانيك. الجيم بلاي هي داكشي اللي كيبان لك في الجيم، هي الطريقه ديال تفاعل اللاعب مع اللعبه، الطريقه اللي كيتفاعل بها ليوتيليزاتور مع الجيم ديالك، هذيك هي الجيم بلاي. هادوك المراحل اللي لي ليفلز اللي كيدوز، دوك المشاكل اللي كيطيح فيهم في وسط الجيم، ماشي مشاكل، هي دوك التحديات اللي كيدوز في وسط الجيم، دوك الاهداف اللي خاص يحققهم في وسط الجيم، ومهم دوك العراقيل اللي كيواجه، هذه كتسمى الجيم بلاي. وكاينه الجيم ميكانيك. كاينين جوج الحوايج، الجيم بلاي والجيم ميكانيك. والجيم ميكانيك هو المحرك ديال الجيم، هو داك الكود سورس اللي كيحرك لك الجيم. كاين جوج الحوايج في الجيم، كاين الجيم ميكانيك وكاين الجيم بلاي. هاد جوج الحوايج هما اللي غادي يعاونونا باش نفهموا، الا عرفنا جوج الحوايج غادي يعاونونا باش نفهموا كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيتشاب او ليون ستوديو وداكشي. نعطيكم واحد المثال ديال الجيم بلاي والجيم ميكانيك. دابا بحال الطوموبيل، الجيم بلاي ديالها بحال الطوموبيل. دابا الا بغينا نديروا واحد المثال، الطوموبيل الجيم بلاي ديالها هو الفولون، بواطا فيتاس وكاع داكشي اللي كتحكم فيه نتايا، هذاك هو الجيم بلاي. الجيم ميكانيك هو الموتور ديال الطوموبيل، هذا هو الجيم ميكانيك. كي جيت فهمت هاد النقطه؟ نحاولوا نتعمقوا شويه في الطوموبيل. اخويا كيفاش كتلقانيش ملي كنلقاه واش كتشري كود سورس؟ فهمتينا اخويا؟ وي خويا، واحد السؤال من عند طه مارويكوس. قال لي كيفاش كتلقانيش. كيفاش غتلقانيش؟ كاينين جوج الحوايج، كاين ثلاثه الحوايج. كاين بعدا كتشوف دوك لي جيم اللي طالعين وكتقسمهم. كاين ثلاثه ديال الاقسام. غتشوف دوك لي جيم، غتشوف لي جيم اللي بحال تيخدم كيف تقنيش. وي غتشوف لي جيم اللي طالعين في ديك المده، في ديك الفتره. السلام خويا لاباس. المهم نحاول نجاوب. غتشوف لي جيم اللي طالعين في ديك المده، غادي تشوف شنو هو القاسم المشترك ما بيناتهم. حيت كاين مثلا الا دخلتي الفودو غتلقاو الاغلبيه ديال لي جيم ديالهم كيتشابهوا، كيشوفوا واحد الستيل ديالهم. كتشوف ديال لي جيم اللي كتشوف ترند. حتى الكيسيون ما خلانيش نركز. المهم غادي ترجعوا للدمج. نجاوبوا تلفت كاع. غادي نرجعوا للموضوع ديالنا، هو كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال كتشبه الميكروفون. غادي نركزوا دابا على كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيتشاب.
لي كيسيون هادشي كي الميساج كيفاش كيخدموا الشركات الكبار باش غادي تعرفوا كيفاش غادي الامور. وي لا كيسيون راه تليفوني. اوكي المهم غادي نركزوا في الموضوع ديالنا. كاين جوج الحوايج، يا اما كيشوفوا لي جيم اللي طالعين في دوك الوقت في ديك الفتره كيحاولوا يدمجوا ما بيناتهم. كيحاولوا يدمجوا ما بين لي جيم اللي طالعين في ديك الوقيته اولا كيشوفوا لي كيورد اللي طالعين في ديك الوقيته كيشدوهم كيحاولوا يشوفوا اشنا هو الكود سورس اللي ممكن شنو هو الكود سورس اللي ممكن يجي مع داك الكيورد. حتى كيلقاو الكيورد اللي طالع عاد كيمشيو تيقلبوا على الكود سورس، كيخدموا على داك الكود سورس كيحاولوا يجيبوه مع داك الكيورد باش كيطلعوا الجيم بداك الكيورد. نشوفوا دابا الطريقه الاولى اللي هي كيدمجوا دوك الالعاب اللي ناجحين وكيخرجوا واحد النيش جديد ديالهم. دابا في الطريقه ديال الدمج ديال الالعاب اللي ناجحين كاينين جوج طرق. كاين الطريقه الاولى اللي هي كيشوفوا لي جيم اللي متشابهين في الجيم بلاي ديالهم، اللي متشابهين في الشكل ديال الجيم، وكيحاولوا يخرجوا واحد كيحاولوا ياخذوا داك القاسم المشترك ما بين هذوك لي جيم اللي ناجحين وكيخرجوا جيم اخرى جديده، اللي كتعتمد على هادوك لي جيم اللي ناجحين، كياخذوا ديك الجيم بلاي اللي ناجحه. كاينين شي امثله من بعد نوريهم لكم. ممكن الطريقه الاولى هي كيشوفوا دوك لي جيم اللي طالعين وكياخذوا القاسم المشترك ما بيناتهم، داك هو الجيم بلاي هو طريقه اللعب. تشوفوا الجيم بلاي اللي متشابه ما بينات هادوك كياخذوه وكيخرجوا جيم واحده اخرى اللي معتمده على داك الجيم بلاي ديال هادوك اللي ناجحين وتيبتكروا جيم واحده اخرى وكطلع. وكاينه طريقه واحده اخرى اللي كيشوفوا واحد لي جيم طالعين وما كيتشابهوا حتى شي حاجه وكياخذوا الجيم بلاي ديال هادي والجيم بلاي ديال هادي وكيحاولوا يدمجوهم في واحد لابليكاسيون وحده. حتى الطريقه كيخدموا بها. نوريكم امثله اللي هاد فودو وكيشاب كيخدموا بزاف بهاد الطرق هادو. داكشي علاش اغلبيه تلقى لي جيم ديالهم كاملين كيتشابهوا. وكاينه طريقه اخرى اللي قلت كاينين ثلاثه طرق دابا باش ما تلفوش. الطريقه الاولى اللي هي كيشوفوا لي جيم اللي طالعين في ديك الوقيته، كاين جوج الاقسام. كاينين لي جيم اللي كاين بيناتهم واحد القاسم مشترك، كياخذوا داك القاسم المشترك وتيخرجوا به جيم واحده اخرى جديده. كاينه الطريقه الثانيه كيشوفوا واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي جيم اللي طالعين ولكن ما عندهمش واحد القاسم المشترك ما بيناتهم، كياخذوا من هذه الجيم بلاي ديالها ولا من هذه الجيم بلاي ديالها ومن الاخرى الجيم بلاي ديالها وكيصنعوا واحد الجيم فيها ثلاثه ديال هذوك لي جيم بلاي وكتخرج لهم جيم واحده اخرى جديده اللي حتى هي كتطلع مع دوك الاخرين. وكاينه الطريقه الاخرى الثالثه اللي هي كيشوفوا داك الكيورد اللي طلع بحال بوكيمون جو ولا شي كيورد اللي طالع يقادوا جيم اللي غادي تخدم مع داك الكيورد. ثلاثه الطرق اللي كاينين. بلاتي نشوفوا واحد الامثله دروك، نشوفوا شي امثله، ندخلوا الفودو ونشوفوا شي امثله. اش ممكن نبدل الاكران؟ ما ممكنش نبدلها.
كيفاش غندير شويه جديد. غناخذ واحد المثال دابا. ما عرفتش ممكن نبدل ليكران، ممكنش نبدلها. سي بون. نشوفوا دابا واحد المثال. هاد الجيم مثلا، هاد الجيم مثلا شو كيفاش مخدومه. فيها واحد الكره اللي كتمشي وما خصهاش تخرج من هذا المسار هذا. الا خرجت من هذا المسار صافي غادي تخسر. هذه لايحه فودو. ملي شافت هاد الجيم جحات ليها، قدرت واحد الجيم واحده اخرى اللي فيها داك الجيم بلاي اللي فات، وفيها هاد لي كولور. ممكن خاص هاد الكره تكون في نفس الكولور باش تنجح. جا واحد اللي هو كيتشاب. جات كيتشاب خدات هاد الجيم بلاي ديال فودو هاد الجيم، وخدات الجيم بلاي ديال هادي، وهي تخرج واحد الجيم واحده اخرى جديده اللي هي هادي. خدمت لي جيم بجوج، خدات داك الشكل اللي داير ديال المسار، وخدات الجيم بلاي ديال داك المسار اللي هو ديال هاد الجيم ديال فودو الاولى، وخدات الجيم بلاي ديال هاد الجيم الثانيه مشات ليا، وخدات الجيم بلاي ديال هاد الجيم ديال لي كولور. هي تخرج واحد الجيم واحده اخرى اللي هي هادي. كتشاب خرجت واحد الجيم هي هادي وهي تنجح ليها. دابا هذا مثال ديال واحد جوج ديال لي جيم اللي كيتشابهوا في لي جيم بلاي، عندهم واحد القاسم مشترك. جات شركه اخرى وقدات واحد لابليكاسيون اللي واخده منهم بجوج وهي تنجح. هادشي باش خدامين. مثلا دابا علاش فودو كتلقى الاغلبيه ديال الجيم ديالها طالعين، ديال لي جيم ديالها كيتشابهوا، عفوا، حيت كيجي واحد ديفلوبر كتلقاهم ديجا لايحين واحد الجيم اللي هي مثلا ديال شي جيم ديال البال مثلا، كتلقى نجحات ليهم. كيجي واحد ديفلوبر كيشوف ديك الجيم ناجحه ليهم، كياخذ ديك الفكره ديال الجيم بلاي، كياخذها وكيحاول يقاد واحد الجيم اخرى بنفس ديك الفكره، جيم واحده اخرى كيحاول يبدع وكذا، وتيخرج واحد الجيم اللي بنفس هذاك الجيم بلاي ديال لابليكاسيون اللي فات ناجحه له. صافي فودو كتوصلهم ديك لابليكاسيون كيشوفوا بانه واخد الجيم بلاي ديال واحد لابليكاسيون ديزا نجحت لهم هما، صافي كيقول لي اوكي وكيبداو خدامين عليها. هذا هو البلان باش تاكسبتا ليك شي جيم بغيتي تصيفطها للفودو. هذا هو البلان. فهمتوا هذا البلان ديال الجيم بلاي والجيم ميكانيك، حيت هاد جوج مصطلحات مهمين. اول كاين شي وحدين كيصيفطوا مثلا الفودو كذا، او صافي كيصيفطوا لهم كتقول لهم اوكي غادي ندير معكم رونديفو داكشي، وكتجي تبدا تهضر معاهم في لي جيم بلاي والمسائل التكنيك والجيم ميكانيك والمسائل التكنيك في الجيم، تيوحلوا ما تيعرفوش كيفاش يشرحوا الامور ديالهم والمسائل ديالهم. مفهوم هاد القضيه ديال الجيم بلاي والجيم ميكانيك. المهم كيفاش كيخدموا الاغلبيه ديال لي جيم اللي طالعين دروك ديال دي الشركات اللي بحال فودو وكاتشاب. بالنسبه لكيفاش طلع واحد الجيم، شي ميثود جديده ديال الاي اس او
خاصك اخويا تركز على لي سينونيم ديال الجيم اللي بغيتي تحط. طابي في جوجل ال اس اي كيورد، هي لانتنت سيمانتكس اندكسين كيورد، اللي هي كتعني بعدا فهمتوا البلان ديال الجيم بلاي، ولا نشوفوا شي امثله واحده اخرين؟ شوفوا شي امثله واحده اخرين ديال دي جيم اللي متبعين استراتيجي ديال استراتيجي سميتها بالمناسبه سميتها ريسكين برو. هاد استراتيجي سميتها اللي خدامه بها فودو كيتشاب سميتها ريسكين برو. لانتنت سيمانتكس اندكسين. نزيدو نهضروا على الريسكين برو اولا ندوزو ال اس سي كيورد اللي هي لانتنت سيمانتكس اندكسين كيورد، راه كتبها اسامه فيلاني. تمان قال لي عاود لينا الايس او فليوس. ما هضرتش على الايس او كاع، هضرت دابا على كيفاش كيخدموا الشركات الكبار. واضح امور ياك. بالنسبه للايس او ديال اليوس ممكن ترجع اللايف اللي فات، غادي تلقى داكشي واضح، كلشي شرحته في اللايف اللي فات بالنسبه للايس او ديال يوس. بالنسبه للريسكين برو اش نزيدو شي امثله اخرين ديال الشركات الكبار اللي خدامين باستراتيجي ديال الريسكين برو. ما عرفتش واش بغيتي نشوف هاد الامثله واحده اخرين. بزاف ديال الامثله، اغلبيه ديال لي فودو كشاب وكاع لي طالع في الطوندونس خدامين بهاديك الميثود. اوكي انا نزيد واحد المثال اخر زوين اللي طلع هاد اليامات اللي فاتوا. مثلا هاد النيش، مثلا هاد النيش ديال لوف بال طلع في واحد الوقيته. هادو هما اللي بداو هاد ليون ستوديو، اول وحدين لاحوا هاد النيش هذا، اول وحدين لاحوه. من بعد جاو شركات فودو كيشاب خداو هاد الجيم بلاي ديال هادو وما يخدموا عليه. خداو الفكره ديال هاد لوف بال، هي داك الدراو، داك القلم اللي كيرسم داك الخط. فهمتوا البلان؟ هذا هو الجيم بلاي ديال هاد لوف ستوديو. جات باش نشوف شكون هادي ليون ستوديو نيت عاودات واحد اخر اللي هو ديال الهابي كلاس. شافت هذيك الجيم بلاي اللي خدمت عليها نجحت ليها، وهي تخدم نفس الجيم بلاي، خدمت عاوتاني على هاد الفكره ديال كلاس. المهم بقات نفس الجيم بلاي اللي هي الدراو بالقلم، وحاولت تبدع في الجيم، حاولت تخرج افكار جداد. جاو هاد كاتشاب وهي تشد هي داك الجيم بلاي. جات كاتشاب شافت داك الجيم بلاي طالع وهي تخدم هاد الجيم، وبدعات فيها ودارت سله بلاصه كاس، وخدموا على نفس الجيم بلاي وطلعت ليهم.
اغلبيه ديال الشركات دابا هادشي باش خدامين بهذوك ثلاثه الحوايج، يا اما كي يشوفوا واحد مجموعه ديال لي جيم طالعين كيشوفوا اشنو هو القاسم المشترك ما بيناتهم وكياخذوا هذاك القاسم المشترك وكيحاولوا يخدموا به واحد الجيم واحده اخرى جديده، كيحاولوا يخرجوا واحد الجيم واحده اخرى جديده بداك القاسم المشترك، او لا كي ياخذوا واحد جوج ديال لي جيم اللي مختلفين في الجيم بلاي ما كيتشابهوا كاع وكيدمجوهم وكيحطوهم في جيم جديده. غنشوف واحد المثال ديال القضيه الثانيه، ديال جوج ديال لي جيم بلاي مختلفين وتخرج منهم جيم واحده اخرى جديده. بلاش نشوف المثال، كاين واحد ليكزامبل دقيقه. جوجل بلاي كان واحد المثال ديال سابوي سيرف هادشي هو واحد المثال هذا واحد المثال، هذا سابوي سيرف كلشي كيعرفو. سابوي سيرف الفكره ديالو المهم كيبقى غادي رانر، كيبقى غادي فواحد الخط مستقيم ما كيدورش. الجيم بلاي ديالو كيبقى غادي فواحد الخط مستقيم وكيبدا ياكل لي كوينز ويحنقز وكذا المسائل. هذه هي الجيم بلاي ديالو. جاو كاينه عاوتاني تمبران حتى هو رانر ولكن زايده فيه واحد القضيه اللي هي كيبدا يدور. كاينين واحد الدورات اللي ما كاينين في سابوي سيرف. سابوي سيرف كتبقى غادي في واحد الخط مستقيم، الخط مستقيم وكتبدا تلعب. اما تمبران كتبدا تدور اليمين اليسار اللي ما كايناش في سابوي سيرف. جاو وحدين هادو مثلا هادو الابليكاسيون راه نجحت ليهم اللي خداو الفكره ديال السيرفر سيرف ديال هاد الكوينز وهاد ديزاين بحال هكا، وخداو حتى ديال تشامبرلان ديال الدور دور على اليمين ودور على اليسار ديما كايناش سابوي سيرف. وما يخرجوا واحد الجيم جديده بلاصه اليوم داك اللي دايرين في تشامبرلان وهداك دايرين واحد كيجري دايرين هما طوموبيلات صافي. خرجوا جيم جديده بحال هكا الخدمه ما تتخدمش ازيرو، تدبش كاع انت راسك. غتشوف داكشي اللي طالع، تشوف الافكار اللي طالعين وتحاول تدمج ما بيناتهم. البلان كامل داير على الجيم بلاي اشنو من جيم بلاي اللي طالعه شدها عاود خدم عليها زيد عليها شي لعيبات وانت ناضي. خاصك شويه ابداع. امور مفهوم هاد القضيه ديال تمبرلان. زيدو دي زيكزامبل ولا بركه. اوكي ان دوزو لواحد كاينه واحد الميثود جديده ديال لايسو. ماشي ميثود جديده اللي هي معروفه ولكن الاغلبيه ما تخدمش بها، ما تركزش عليها مزيان. اللي هي لي سينونيم ديال الكيورد اللي خدام عليه نتايا، اللي هو اللي هضرنا عليه نيت، اللي هو داك ال اس اي كيورد اللي هو الانتنت سيمانتكس اندكس كيورد. هذا هو والمعنى ديالها بالعربي وهما المرادفات الكلمات اللي عندها واحد العلاقه بالكلمه المفتاحيه الرئيسيه ديالك. مثلا دابا العقل ديال دابا جوجل بلاي سيرش كيخدم بحال العقل ديال بنادم في التخزين ديال المعلومات. في العقل مثلا كتعطي واحد الفكره باش كيخزنها وكيخزن معاها
داكشي اللي كندير به هذيك الوقيته المشاهد والاحاسيس والرائحه وكاع داكشي اللي كندير به هذيك الوقيته. بعض المرات كتنسى انت ديك الفكره وكتحاول تفكر داكشي اللي كان واقع في ديك الوقيته، داك المشهد اللي شتي ديك الوقيته باش تفكر ديك المعلومه. هكا واقع في جوجل بلاي. دوك المشاهد اللي دايرين بديك المعلومه اللي هما لي سينونيم اللي عندهم علاقه بالكيورد ديالك. كتحاول ديال الكيورد الرئيسي ديالك كتحطو وتشوف لي كيورد اللي عندهم علاقه بداك الكيورد الرئيسي اللي انت خدام عليه. فهمتوا البلان؟ كتشوف لي سينونيم حتى هما كتدخلهم في وسط الديسكريبشن باش اي واحد كتب جوجل كتعرف بانك عندك علاقه مع هادو كاملين، هذيك لي سينونيم كاملين، او اي واحد كتب شي سينونيم من هادوك كطلع ليه لابليكاسيون ديالك. عرفتي؟ فهمتوا البلان؟ دابا شرحنا جوج الحوايج. شرحنا البلان ديال ريسكين برو، هذاك البلان اللي عاودت عليه ديال الجيم بلاي و كيفاش كيخدموا الشركات الكبار فودو او كيتشاب وكيفاش تقبل لك لابليكاسيون ديالك. هذاك سميتو المهم ريسكين برو. وهضرنا على لي كيورد، ديك الميثود ديال الاي اس او اللي خاصك تركز عليها هي ديال لي ال اس اي مثلا. كاين واحد لو سيت كاين واحد لو سيت اللي كيعطيك لي سينونيم لي سينونيم ديال الكلمه الرئيسيه اللي بغيتي تخدم عليها. بلاتي نقلب عليه نديرو في سميتو دقيقه. ويا خويا واحد تما سولني واش كتخدم بهذا الشيء في الخدمه ديالك. ضروري هادشي باش كنخدمو، داكشي باش كنخدمو راه كنقوله. بلاتي بعدا نجبد واحد لو سيت اللي كيعطيك لي سينونيم اللي خاصك بلاتي غادا نقلب عليه ونكمل. ها هو lsegraph.com. بلاتي حلو لا هو لو سيت اللي كيعطيك لي سينونيم lsegraph.com. واش ممكن نكتب هنا؟ ممكن ماشي نكتبو lsegraph.com. c'est bien. راني حطيت السيت ديال لي سينونيم. غتشد الكيورد الكلمه الرئيسيه اللي بغيتي تخدم عليها وغادي تحطها هنايا في ريسيرش وغيعطيك لي سينونيم. كي سهل غيعطيك لي سينونيم. اشنو غدير؟ غتشد هذوك لي سينونيم غتدخلهم جوجل بلانر. غتدخلهم لجوجل بلانر وغتشوف اشنا هما اللي طالعين في الرانك. اوكي غندير سيف نسيت. غتشوف لي سينونيم اللي طالعين في الرانك غادي تاخذهم، غتشد دوك لي سينونيم غادي تدخلهم في لي كيورد ديالك، غادي تحاول تدخلهم في لي كيورد ديالك. هادشي اللي غدير. دقيقة
هذا هو البلان ديال ديال لي سينونيم. اوكي اللي يلا دخل ماشي مشكل، ندير سيف لايف. كيفاش خويا دير سيف وكندير سيف، ولكن خويا ضروري خص يكون عندك ديفلوبر باش يصوب داكشي. خويا الديفلوبر ضروري، هادشي حاجه ضروريه. ما دابا انا كنهضر على بروفيسيونيل، واحد اللي بغى يدير اللي غيخدم بروفيسيونيل، غيخدم خدمه نقيه. مي واخا يكون عندك ديفلوبر داكشي وما خدمتيش هاد لي تكنيك وركزتي عليهم مزيان، ما بلانش. for Google Play do you use Google Ads for ranking وجد indexing وي جوجل ادز. بالنسبه للعديل سولني على جوجل ادز ولا اس او، راه هضرت عليهم في اللايف اللي فات، ممكن ترجع ليه وهضرت عليهم بالتفصيل. ماشي طق لا الجيد ما بقاش خدام. جيد دابا جيد ما خدامش، حيت تيقول لك راه غير ما داير المحتوى ولا حتى شي حاجه. ايوب واش اكس كونت اب ستور يخدموا فيه جوج ناس كل واحد جوجل ادسنس ديالو؟ وي كونت اب ستور عادي ممكن تحل، حتى تحل بزاف ديال لي كونت في بيسي في ماك واحد يخدموا به بجوج ديال الناس، ماشي مشكل، مكاينش مشكل. خويا تولينا على التيم كيفاش فؤاد سولني على كيفاش نقاد لي كيورد، راه هو اللي جاوبت عليه قبيله. ال اس اي كيورد ممكن ندير سيف وديك الساعه تعاود تسمع الجواب. هو خاصك تركز على لي سينونيم. الكيورد ديالك راه عارفين كيفاش تلقاه وكيفاش تلقاو هاد الكيورد سميتو. لي سينونيم حتى هما كيلعبوا واحد الدور كبير اللي غادي يكونوا مربوطين مع الكيورد الرئيسي. ويلا كان في كونتنت مزيان الجيد غالبا اخويا سما غير بعد عليه خدم شي كونتنت اللي مزيان، وجرب حدك السيوف ودير شي كونتنت مزيان وجرب حدك. بالنسبه لي ويس غيجاوبوك، غيقولوا لك واش داكشي هو هذاك في ما معاوش ماشي محتوى مكرر و غيدوزها في جوجل بلاي. غير ديك الكلمه ديال الجيد راه واحد الخطر كبير على الكونت ديالك ولا الابليكاسيون ديالك، راه يقدروا غير هكا يمسحوا لك الكونت ديالك. في الاب ستور الا كانت شي حاجه مزيانه راه غادي تدوز في الاول، ما كانش راه من الاول غيقول لك ما دايزاش. جاوبني اخويا. وي شنو السؤال ديالك؟ ما سمعت ما شفتوش. اش بان ليك في لوطو امبريسيون؟ ما عنديش شي معلومه اخويا محمد، ما عنديش معلومه على لوطو امبريسيون، ما عمرني سمعت بها. بالنسبه كان واحد السؤال ديال عادل سولني على جوجل ادز ولا الاندكسين، بجوجهم يعني برانك وجيد باقي خدامين اخويا ايوب
جوجل بلاي لا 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 ما خدامش داكشي. السلام عليكم خويا. شنو الاستراتيجي ديالك؟ شنو الاستراتيجي ديالك اللي كدير في الماركتينغ ديال لي جيم؟ خويا ناس، استراتيجي ديالي اللي كندير في الماركتينغ ديال لي جيم راني قلتها في اللايف اللي فات. هضرت على استراتيجي ديال الاي اس او اللي كندير واللي خدامه، اللي هي كنحاول نلعب على الاي اس او والسي او بجوج كتر من نلعب على الادز ماشي الادز كتر من نلعب على الادز في السوشيال ميديا. غادي تشرح القضيه ديال تجيب ترافيك من السيو. نشرح القضيه ديال نجيب ترافيك من السيو، راني تيبان لي بحال شرحتها مزيان في اللايف اللي فات. باش تجيب ترافيك من السيو ساهله، غادير واحد اللاندينغ بيج اولا تخدم على لو سيت ديالك وتخدم على الماركه ديالك. غتاخد هذاك لو سيت غادي دير فيه لي كيورد اللي بغيتي تخدم عليهم، لي كيورد ديال لابليكاسيون وحتى لي سينونيم غادي تحطهم في ديك لاباج. غتشد ديك لاباج وغادي دير ليها غادي تخدم عليها مزيان، غادي تخدم عليها السيو وتقدر ديك الباج دير ليها الادز تقدر دير في السوشيال ميديا، دير فيما بغيتي. في كدير الادز لديك الباج كيجي واحد الترافيك، اي واحد النسبه منه اللي كيدخل لك من لابليكاسيون، ولكن ديك النسبه اللي كتدخل لك من لابليكاسيون وكتشوف ديك الباج وكتقتنع بالبرودوي ديالك اللي هو لابليكاسيون ديالك وكتانستاليها، هذاك اللي كيدخل عن طريق السيت ديالك عنده واحد القيمه كبيره، كبر من اللي جبتيه من الفيسبوكات ولا شي لعيبه. عنده واحد القيمه كبيره، ماشي لابليكاسيون غادي يطلع لك بواحد السرعه كبيره. ماشي القيمه ديال واحد جاي من فيسبوك ادز اولا من ماسنجر اولا من الانستغرام ولا دوك السوشيال ميديا بصفه عامه، القيمه ديالو ماشي بحال القيمه ديال واحد جاي من ان سيت ويب، ماشي بحال في القيمه. بصفه عامه هذا هو الشرح ديالها. بغيتي راني هضرت عليها في اللايف اللي فات. For developers, gameplay developer where you get you or pay project. اخويا الله يحفظك نجي نسيو السيف نديرو الى عطلين. وي خويا السيف نديرو ديجا معطل، غندير سيف ماشي مشكل. طن جيم بلاي. بالنسبه لعادي سولني فين غتلقى لي ديفلوبرز ديال الجيم بلاي ديميورغ. الصراحه عندي ديفلوبر اللي خدام مع ديفلوبر مغربي. تقدر تشوف لي سيت ديال لي ديفلوبرز. انا نشوف بالنسبه للجيم بلاي تقدر انت غادي تشوف الجيم بلاي اللي خدام به، غادي تشوف الجيم بلاي خدام بهذيك الجيم وانت غادي تعطي الفكره اللي بغيتي للديفلوبر خدم ليا بحال هاد الجيم بلاي و فهمتي البلان. شوفوا بالنسبه لي ديفلوبرز راه كاين بورك و دوك لي سيت ديال لي ديفلوبرز راه freelancer.com داكشي راه باين. نصايح خويا. انا سولني على النصائح اللي باش تكون الكاجوال جيم بعدا مزيانين باش الواحد يبدا بهم. راه كيطلعوا دغيا
نصائح باش تولي تقنعهم. انا مش ديفلوبر، ممكن نشوف كيفاش ديفلوبي لي جيم ديال الكاجوال وشوف كيفاش تقنعهم وتعلم. هو البلان. مي الكاجوال جيم راه واحد النيش اللي مزيان. سعيد سولني على شحال الفلوس كدير جيم من زيرو. كما قلت ما تحاولش تخدم دابا داكشي اللي قلت من قبل ما كيتسماش جيم ا زيرو، تيتسمى ريسكين برو، اللي هو كتاخذ الفكره وكتحاول ديجا هذوك لي جيم بلاي اللي كتلقاهم طالعين ودايرين البوز، كتلقى لي كود سورس ديالهم، كتحاول تشري داك الكود سورس وتحاول تزيد عليه شي فكره. هنا كيطيح لك داكشي رخيص وكتعطي للديفلوبر وكتشوف الثمن اللي درتي مع الديفلوبر على حسب الفكره وعلى حسب التسويق ديالها. داكشي تيبقى على حسب اشنو بغيتي. تسولني بغيت ندخل ريسكين ديال اليوس باش تنصحني. هادشي كامل اللي تنقول في كل لايف راه معلومات عنده علاقه مع اليوس اولا دي جيم. باش ننصحك المهم بصفه عامه ابدا بالكاجوال جيم كما قلت للدري، ابدا بهم وتوكل على الله. بالنسبه اللي بغى يتعلم سيو كاين واحد تفكرتها دابا، كاين واحد الكور في كورسيرا، لا سميتو هذا Advanced Search Engine Optimization Strategy. هذا واحد هو نصورو، هذا واحد الكور في كورسيرا زوين، ما عرفتش غير خصني نكتبوه. المهم هذا الكور هذا في كورسيرا راه مزيان للسيو. شحال غادي نحتاج ديال الفلوس في اليوس؟ شحال تحتاج ديال الفلوس في اليوس؟ واحد $100 ديال الكونت، او الخدمه راه كل شحال تحتاج في الخدمه. المهم كونت راه $100. ليان كيف نقولوا نكتب سميتو لينك هذا بلاتي. اوكي ماشي لا خرجت واش غادي يبقى لينك ماش لا خرج من اللايف، واش غيبقى اللايف ولا يتمسح باش نكوبي اللينك. مي اون جينيرال نكتب سميتو Advanced Search
optimization strategy strategies core Coursera سي بون. انا كتبت السمية ديالو ممكن تقلب عليه في كورسيرا. سي بون راه اسامه حط لي ليها، اسامه في لاني راه حط لي ليها. الدري ما قال لك تبارك الله عليك متبعك من كندا. مرحبا اخويا. شكرا اخويا مرحبا. سي بون. المهم فهمتوا النقط ديال اليوم اللي هما القضيه ديال الجيم بلاي اللي ضروريه بزاف. اي واحد بغى يتعامل مع الشركات الكبار وبغى حتى هو يدير دي جيم يطلعوا ليهم، والقضيه ديال لي كي وورد ديال المرادفات و ال اس اي كي وورد. شنو الحل ديال المشكل ديال المواجهه؟ ادم قال لي شنو الحل ديال المشكل ديال الويشين فور ريفيو. خويا داك المشكل ما عرفتش، ما عنديش هنا، مي غيكون من عندهم. اذا كان شي حاجه غيكون من عندهم. وداك المشكل الا كانوا كيديروا من المره الاولى راه مشكل. اما الا لحتي لهم واحد الجيم مثلا حتى شي بخدوي جيم ولا ابليكاسيون او رفضوها ليك وعاودتي درتي الابديت وداك الابديت ما درتيش ابديت لي داكشي اللي قالوا ليك وطلعوا عليها وشافك ما درتيش داكشي اللي قالوا لك، راه تيخليوها واشين فور ريفيو ما كيتسوقوش ليها. واش ريفيو كيكون في الويكاند بالنسبه للوز. الريفيو واش كيكون في الويكاند؟ لا ما كيكونش. عندهم عطله. لا ما كيكونش في الويكاند الريفيو ديال اليوس. كونيكسيون شويه هي انا خويا دير سيف لحظه. اوكي ندير سيف. سي بون. نقاط ديال اليوم مفهومين. واش دوزنا في اللايف 11 نقاط ديال اليوم مفهومين. كاين شي اسئله اخرين؟ المهم بالنسبه للسيو اللي بغى يتعلموا راه غادي نحط ليا ان شاء الله، غادي نحط ليا ديال ديكور وشي لعبات زوينين. كاين واحد لو سيت هو زوين بالنسبه اللي بغى يقرا شويه على السيو اللي هو بلاتي نكتبو بلاك لينكو. غتمشي ليرن سيو فات باش نشوف لها وهذا. انا نحاول نكتب سمية باك لينكو. ادخلوا هذاك لو سيت barklinko.com. كاين واحد ليرن سيو فات، راه واحد الارتيكل تما زوين. واش هانيه ندير ديال ادورد
واخا الجيم فيها كاركتر على الكوبي رايت. ادم قال لي واش هانيه دير الادز ديال ادورد واخا الجيم فيها الكوبي رايت؟ يجي كوبي رايت في جيم ما عرفتش اخويا، والله ما عرفتش واش كيديروا الريفيو. وانت وزعرك واش كيديروا الريفيو الا داروا الريفيو الادز ديالك ولقاو فيها الكوبي رايت ما غاديش يدوزوها ليك. الا دوزو لك الجيم و درتي الادز ودازت الجيم وفي الاخر غيسدوها لك في جوجل بلاي ولا في الاب ستور. الاب ستور بعدا ميمكنش دوزها في الاخر غتسد لك. المهم خدم نقي. عبدو قال لي انا بغيت غير نعرف اللعيبه تاع الاي او اس. راك جاوبتني، شكرا خويا، مرحبا. المهم كاين بزاف ديال المواضيع اللي باقي بنادم ما عرفهاش، باقي خدام داكشي ديال 2014 و 2015. كاين بزاف ديال التوجيهات، ان شاء الله كل لايف نقولوا شي حاجه، نهضروا على شي موضوع. أسامة سولني اليونيكود في اليوس واش كيدوز. الصراحة ما عرفتش شنو هو اليونيكود. عزيز قالك لا ما كيدوزش. باش تلوح لي زاب كيفاش نسينا ما هضرناش على واحد القضيه اللي هي القضيه الثالثه. ديال كتخدم على تلقى واحد الكيورد طالع، كتشدو كتقلب على واحد الكود سورس. مثلا تادي مزيانه داخله في ريسكين برو، كتاخذ واحد تشوف الكيورد اللي طالع، كتشدو كتاخذ مثلا بحال بوكيمون جو. ناخذ هذا المثال اللي قديم شويه. المهم بوكيمون جو كتاخذ ديك جو كتاخذ ديك جو كتحاول تدخلها في واحد الكيورد. الكيورد ديالك انت مثلا دير واحد دراغون جو، وكتشد الفكره ديال بوكيمون جو اللي هي الار الجيم بلاي ديالها هو الار. غتشد هذاك الجيم بلاي ديالها وغادي تحطو انت في الجيم ديالك، وبلاصه لي بوكيمون اللي دايرين هما غادي دير لي دراغون مثلا هاد بحال الطريقه هادي ما عندكمناش تخاف. وداكشي راه غادي يكون ناجح ان شاء الله. سي بون سي بون كيبان لي واقيلا غادي نخليكم حتى شي لايف واحد اخر ان شاء الله. ماني قال لي خي شريت الايماك بغيت نحل كونت تي او اس ما كنلقاش كاع موروكو في الايماك ديالي. وي ما كايناش الموروكو، دير شي دوله اخرى، ديال فرنسا ولا ديال الجيري ولا ديال شي حاجه اخرى. وي ما نديرش ما ندير فرنسا ولا شي حاجه، دير اي دوله اخرى، دير الجيري ولا شي لعبه، حيت موروكو ما كايناش.
نبيل قال لي هضر شويه الله يسوء باختصار. صراحه هضرت معقد داكشي فيه بزاف لي ديتاي، وراني هضرت فيه، ركزت عليه مزيان في اللايف اللي فات. تنصحك غير رجع اللايف اللي فات و اسمع ليه فيه دي زانفورماسيون لي مزيانين. الدراري، علي قال لي سيلتو بلي طلعني في لايف. ان شاء الله اللايف الاخر نحاول نطلعوا دراري وكذا ومسائل. دابا فات تيبان ليا دوزنا مع ساعه ولا شي حاجه في اللايف. قربنا غادي مره اخرى ان شاء الله وصافي. وإلا عندك شي بروبليم سميتو صيفطوا لي في ميساج نشوفوا الحل. اوكي المهم صيفط لي ميساج ونجاوبك ان شاء الله. سي بون دراري، نشوفكم في ساعة الخير. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.